نضيع انا وهلي بدايتنا حبه وذخر إلنا سوره سلامه هل اتى حروبه لافته علي حط نقاطي وجمع سوره سوره علي علي الك الك اعلى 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 الله الله كتاب الله بيتضح علي رسمه وعلي الشرح دفون ليل وضي الصبح طار الولي صار طار علي علي قول قول علي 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 يمر غفوة علي بألم